اليوم يا سلام جبت لكم وصفة تركية ولكن مطبوخة في الغابة، كباب دجاج ملفوف. باش نصيبوا هذا الكباب التركي الغابوي خاصنا صدور الدجاج مقطعين بحال شرائح ديال النينجا، مطيشه والبصله مقطعين صغار بحال اسرار بيج فوت، وهالتوابل كمون، الفلفله، شوية بابريكا، نكهات كتطير العقل. كنقطع الدجاج رقيق، كنزيد التوابل السحريه وكنخلط بحال نينجا ديال الغابة. شوف شوف كي كيتقلى، الرائحة كتشعل الغابة كاع. اي والله الله. كنحمر هذا الخبز فوق نار العود، نحطو الدجاج، نزيد الخضار ونلويها بحال شي طرد سري ديال النكهات. الا عجبك هاد الطياب ديال الغابة دير like و partager مع صحابك وما كتبخلش علينا ب subscribe.